يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله بالخير شباب. شباب، شوفونا هاي المفاجأة، صيد اليوم. هاي الطير لقيته واحد طاب واحدة بالسطح. ويا الطيور؟ ما اعرف المن، واحدة غريب جاي وطاب جوا بالسطح. شباب، بالنسبة لي انا الطير الغريب ما لزمه بيدي ابد، لا هلس ريشة ولا قصة ولا له علاقة بيه ولا لزمه بيدي. يجي واحدة ياكل ويشرب ويطير، يريد يبقى خير وهلا، ما يريد يبقى الله وياه. هنا عندنا مطلق الحرية، إلى جميع الحق بالتصرف، يريد يبقى خليه يبقى، يريد يروح خليه يروح، الله وياه. شباب، مو تنسونا باللايك والاشتراك، تفعيل زر الجرس، تعليقاتكم الحلوة، مشاركة الفيديو. تحياتي للجميع، أودعناكم في أمان الله.